Alors, le bébé. Oui, مليحة. السلام عليكم ورحمة الله. ليكيب كيما تفهمنا غادي نوريكم اسهل طريقة معناتها ما غاديش تحسب لي كالوري تاعك وكاع، باسكو على بالي لي كالوري حاجة تعيي بزاف وتدي بزاف الوقت، وكاين بزاف لي ديبيتون زعما اللي باغيين يوصلوا في يكون عندهم كور شباب بصح ما يعرفوش العصا. دونك غادي نوريكم كي ديروا حاجة سهلة بزاف. اللي شاشرة وشي كي دير نظام غذائي تاعك وحدك. غادي نوريكم العصا اللي باغي ينقص في البو، اللي باغي يزيد في البو، معناتها تبدا غادي دير كيتمان. الا ما راكش وحدك دروك ما تصغرش دروك، الا تكون وحدك دير كيتمان قاد بلاصه خاويه والدائره تلعب هنا ليسونسيال. غادي نوريكم العصا وبروتين صاي، باسكو هاد الثلاث صوالح هما اللي يتبنى عليهم الريجيم اليمونتير. بون ومام غادي نزيدكم دي زاستيس يزيدو يعاونوكم باش تزيدو في البو، دي زاستيس باش تنقص هذاك الشحم. سي بون. وفي لافاي كيما تفهمنا مع وليد وميدي اللي ربح عندنا في الكونكور، ربح غادي نعطيو له ان ريجيم اليمونتير هو اللي غادي ندوي اكزومبل، معناتها هو غادي يدي ريجيم اليمونتير وانتم تعرفوا العفسه. الو باش نبدو عندنا عندنا بروتين وعندنا كربوهيدرات، عندنا ليبيد بالعربيه هما شغله دهون. هنا خصنا الدهون الصحيه. كيش تعرف شحال يخصك من بروتين، كيش تعرف شحال يخصك من كارب، وكيش تعرف شحال يخصك من ليبيد في النهار ديورون كاع لا جورني. تقدر البوا تاعك الوزن بالفرنسي بوا كيما هكا نكتب نورمال هكا تضربه في ما بين 1.5 حتى 2.2، ما ديباسيش 2.2. تما على حسب الامكانيه تاعك قادر البوا تاعك تضربه في 2.2. الشيفر اللي يخرج لك هو الكونتيتي تاع البروتين اللي يسحقها الكور تاعك. معناتها واحد ما عندهش امكانيات بزاف يضرب في 1.5 ولا 1.6. ايوا ويلقى شيفر ليسونسيال. دوك نعطيو اكزومبل باش نعرفوا هاد الصوالح كيف نديرو نقسمهم بعد. في الكربوهيدرات تما دير بوا ثاني بوا فوا 3 4 ياك يعطينا شيفر 3. حنا بون غادي نبداو بالطروا ياك غادي نضربو في الطروا. ليبيد بوا تاعك فوا 0.8. دروك شغلو حنا نضربو هادو بصح حنا ما نعرفوش اسكو هاد الكونتيتي اللي تاع لي زاليمون اللي غادي ناكلوها غادي تزيد لنا في البو ولا غادي تنقص لنا في البو. هاد العفسه تنجم ديرها غير انت. اش دير تقعد تكونترولي البروتين خليه ستابل ياك. اللي باغي يزيد في البو راك تشوفوا في الكربوهيدرات هما لا باز تاع اللي يخلوك تزيد في البو ولا تنقص في البو. هما سي فري لي كونتيتي تاع لي كالوري هما اللي يزيدوا في البو ولا ينقص، بصح انت ما تعرفش تحسب لي كالوري. معناتها اش دير ما تخرجش في البروتين، ما تطلعهاش بزاف. الكربوهيدرات شدير انت اللي داير في الطروا. باغ اكزومبل هاد السيمانه بديت ضارب الكارب تاعك في الطروا، البوا تاعك ضاربه في الطروا باش تحسب لي الكربوهيدرات. تشوف بلي ما راكش تزيد في الميزان تضربها في 3.5. تنجم توصل حتى تضربها في 4 وراك زايد وتشوف تريماركي بلي البوا تاعك راه يطلع. هنايا الليبيد ثاني تنجم تطلع فيه، تنجم توصل حتى ل 1. تما البوا تاعك تضربه في 1. الشيفر اللي يخرج لك هو الكونتيتي تاع الليبيد. دوك نفهمكم بشويه مين تجيب الليبيد، مين تجيب الكربوهيدرات، مين تجيب البروتينات. صاي تفهمنا. الكارب هو اللي نباريو فيه، البروتين لا، باسكو البروتين شغل التحليل تاعه داخل في الكور صعيب شويه بارابور الكربوهيدرات وقادر يدير لنا مشاكل. بعيد علينا تما البروتين نخلوه حابس. لحد الان فهمتوني. هذه هي الطريقه كي دير تحسب بها. وكي تبغي تزيد في البوا طلع في الكربوهيدرات، تبغي تنقص في البوا من طروه هو الكربوهيدرات. مي اتونسيون جماعه اللي يبغوا يهودوا في الكربوهيدرات، اتونسيون تقلع كاع الكربوهيدرات. صار لها كيما حاجه كي تبغي تبنيه يليق لك طاقه. طيب ايماجين راك باغي تبني الميوسك يليق لك طاقه بزاف، وكي تبغي تهدم الشحم هذا يليق لك ثاني طاقه. معناتها الكربوهيدرات تري امبورطون. كاين اللي يقلعها كاع يخلي غير ليبيد ويخلي الكربوهيدرات، وواحد زعما يتريني وعنده دي زاكتيفيتي بزاف في النهار سي تري دونجوريس. دونك ايفيتو تقلعوا كاع الكربوهيدرات من الريجيم اليمونتير تاعك. دروك جماعه غادي ندخلو كيش نقسمو الريجيم اليمونتير. هذه لا بريمير بارتي. دروك غادي ندخلو اللي غادي نبدو فيها المثال تاع والد. صاي سي بون. يلا راه اصلا هذه الطعم غادي نولي دايما نفهمكم هنا. غادي كاع ندحرو كاع لي زابوني تاعي ندحرو. باطلنا نجم ندير غير ابوني بزاف ولا جامي نبغي ندير ابوني جامي. دروك غادي ندو ان اكزومبل اللي هو تاع وليد. وليد تيقولنا نكتبوا لو نون تاعه وليد
وليد البوا تاعه 56 65 شنو 56 وراه في بريز دو مون. جماعه اي واحد راه في جويه تاع 65 بروغرام اللي غادي نبدا دروك فري يساعد. دروك وليد شا قلنا ريبيتو معايا في البروتين نكتبوه برو. شا عندنا 65 غادي انا فاش درت راني خادم له ديجا بروغرام درته في 1.6 بلوتو. درت له البوا تاعه في 1.7 باش ما نغبناش، ما بغيتش نديروها في الدو مالغري على بالي بلي عندها شي كاره زعما علاش ما نغبناش 1.7 وراني دايرها نقلبوها كيما بوت في القاعه معانا 1.7 راني هنا داير له كلشي تنظيم جماعه 110.5 غرام تاع بروتين في النهار. كاربس شحال خرج لنا ضربنا اش درت له البوا تاعه ضربته في 4. يا قلنا تنجم نطلع البوا هو راه باغي يزيد في البوا معناتها ما ضربتهش في 3 ضربته في الكار باش ياكل بزاف كربوهيدرات يزيد في البوا. شحال خرجت لي 260. الليبيد درنا 65 فوا 0.8 عطاتنا. انا جبت كالكولاتريس ليكيباج 52 غرام دو ليبيد. نجمو نديرو كابتور ديكرون. الوغ جماعه دروك حنا 110 غرام دو بروتين من غادي نجيبوها، 260 غرام دو بروتين من غادي نجيبوها، 52 غرام دو ليبيد من غادي نجيبوها. غادي نحط لكم هنايا فوطو ديروا لها ثاني كابتور ديكرون لي زاليمون بالكونتيتي تاع كربوهيدرات في 100 غرام. تما في 100 غرام شحال عندنا من كارب في هاد لاليم في هاد لي زاليمون. ديروا لها كابتور ديكرون. غادي نسبريمو هادو نطلعو هادو باش ما ننساهمش معاكم. ليبيد بروتين كربوهيدرات. حنا عندنا جماعه في 100 غرام تاع روز عندنا ابوبري 68 غرام تاع كارب. 100 غرام تاع روز 100 غرام تاع روز ما فيهاش 100 غرام تاع كارب، فيها ابوبري 68. هذا ماشي قران جماعه، قادر تكون اقل من 68 قادر تكون اكثر من 68. لا فالور موين هذه هي 68. معناتها سيبوزون كو غادي نمدو له غير الروز ديالنا، معناتها مصادر الكربوهيدرات ما غاديش نعطيو له الشوفان، ما غاديش نعطيو له بطاطا، ما غاديش نعطيو له بانان، ما غاديش نعطيو له بان كومبلي، غادي نعطيو له غير الروز. شنديرو ليكواسيون 60 ليكواسيون اللي غادي نديروها غادي نقادو 260 ديفيزي بار 68 غرام دو كربوهيدرات. شحال غادي تخرج لنا؟ 3.8 او بيان تخرج لنا ناكلو 380 غرام تاع روز ري. سي بون 300 غرام تاع ري تخرج له في النهار بوندو كاع لا جورني. غادي انا نقسمها له على لي روبا تاعو. مع العلم جماعه ان شوفان الروز بان كومبلي هادو ثلاثه جماعه قراب بزاف اللي كنت الاخر درناهم كاع انا درتهم 60 غرام. قادر يكونوا اقل قادر يكونوا اكثر، سا ديبون الشركه اللي تشري منها الروز تاعك الشوفان تاعك وبرونجي اللي يخدم لك البان كومبلي بصح ابري كاع عندهم 68. معناتها انا اش غادي ندير؟ انا دروك سي فري عطيت له 380 غرام بصح انا غادي نعطي له لي روبا تاع 5 روبا في النهار. دونك انا ما غاديش نخلي له غير الروز، سينون نعاد انسان يفورمي هاد الصوالح فاشل. تما اش ندير؟ نسي نقسم له هذا على البطاطا. حق هو بلي عنده هذه غير في الكربوهيدرات رانا نهضروا. عندنا 300 غرام 380 ياك تاع روز، غادي نقص له 100 غرام تاع شوفان، شحال تبقى له 280 غرام تاع روز. معناتها في البروغرام تاعه غادي ندير له 100 غرام شوفان و 280 روز. هذه في الناحيه تاع الكربوهيدرات. غادي نروحوا له للبروتين. عندنا 100 غرام اسكالوب. شحال عند فيها ابوبري باسكو كاين اللي يبدوها من 26 حتى ل 35. انا شحال راني داير ابوبري؟ راني داير فيه 30 غرام. قلنا نديروها في النص 30 غرام معناتها 110.5 غرام. غادي نقسمها على من؟ على 300 غرام اسكالوب ونزيد له 4 حبات بيض. على 4 حبات بيض 2 حبات بيض 2 حبات شحال فيهم 13 غرام دو بروتين. كي ياكل 4 شحال تولي 26. نزيد لها شحال؟ نزيد لها 300 غرام تاع اسكالوب
تما 3 فوا 3 30 فوا 3 اللي هي 90. تما هذه زائد هذه شحال غادي تعطينا؟ هذا بيا محاينك سيت 116 غرام دو بروتين في 300 غرام اسكالوب. انا شوف راني داير لك البروغرام تاعه غير 300 غرام اسكالوب وربع حبات بيض. هادو هما لي سوس تاع بروتين. تنجم دير الحوت، تنجم دير اللحم، بصح هادو فيكو غاليين بزاف في بلادنا. انا مبغيتش نغبنه، لو بيت تاعي انا نعاون ماشي نغبن الناس. دروك نروحو للليبيد. ياك عندنا في الزيت زيتون ويل دوليف في 1 غرام عندنا 1 غرام ليبيد. عندنا في اللوز في 100 غرام عندنا 53 غرام دو ليبيد في اللوز هذه. وبير دو كاكاوات بروش ثاني قريتها بروش، عقلو بروش ثاني كيف معاها. في 100 غرام تاع بروش عندنا 53. اي انا درت راني داير له 20 غرام تاع زيت زيتون. عندنا كل مغرف فيها 10 غرام ابوبري، معناتها عندنا 2 مغارف تاع زيت زيتون في النهار. بلس تما عندنا 20 غرام تاع ليبيد بلس 30 غرام تاع 30 غرام. غادي نوريكم واحد الايكواسيون كي ديروا تعرفوا. حنا في 100 غرام تاع اللوز عندنا 53 ليبيد. هيا ايماجيني رانا دينا 30 غرام. شحال خرجنا من الليبيد؟ تضرب هذه في هذه تقسمها على هذه. ادبي صافا راك قاضب سهله، حرص تخرب ادبيه خوتنا بصح معليش ما يحصلهاش فيها فما. تما اش دير 30 فوا 53 ديفيزي بار 100 طيح لنا 15.9 اللي هي 16 اروندوها. تما 16 تما راني داير له 16 غرام 30 غرام لوز بلس 30 غرام بير دو كاكاوات زبده الفول السوداني بروش. مع عقلو بلي بروش باسكو البروش هي اللي تلاقيت بها في 100 غرام تلاقيت فيها 53 كيف مع اللوز. دروك اللحظه الحاسمه غادي ندير له لي روبا من الروبا الاول حتى الروبا الخامس بالوقت وكل شيء. سي بون شاشره وشيات وراه كاي باش ننقل منه. راني داير له كاع صراحه كاع هنا. عندنا في البريمي روبا 100 غرام فلوكون دافوان اللي هو الشوفان ياك بلس راني داير له 2 حبات بيض ياك 2 حبات بيض بلس دوك نفهمها لكم شاشره باش غتقلبوا بلس 30 غرام بير دو كاكاوات بلس حبه بانان 100 غرام تاع بانان فيه 23 غرام دو كربوهيدرات. حبه بانان قلت لو كان تكون فيها 100 غرام تاع الاخر راه مليح. شو جماعه راكم تشوفوا هذا الريبا بريمي ريبا شو كيساهل تلقى فيه بزاف كربوهيدرات. هذا شحال فيه 68 غرام. صغالو في الكربوهيدرات شحال غادي تخرج لنا هنايا 68 غرام 68 غرام دو كربوهيدرات و 23 غرام ياك. هذه بلس هذه راهي 91 نورمالمون 91. تما 91 غرام دو كربوهيدرات 2 حبات بيض 13 غرام تاع 13 غرام بروتين بلس عندنا هنايا شحال قلنا فيها 16 غرام دو ليبيد ياك. تما عندنا 91 غرام كربوهيدرات ملاح باش يزيد بهم البوا ياك. عندنا 16 غرام دو ليبيد 13 غرام تاع بروتين. راكم فاهميني؟ تما بريمي روبا هذا على قيساش صغار الوقت وين غادي نديره لكم على 9 تاع الصباح. انا قلت بالك السيد انا يرقد بزاف ولا 9 تاع الصباح. 9 تاع الصباح الا كنت تكون نايض. هذه كي تنجم دير باغ اكزومبل ان اكزومبل تقدر 100 غرام تاع شوفان دير فيه مغرب بير دو كاكاوات دير فيه حبه بانان تزيد لهم شويه حليب ولا الماء كيما تبغي. الا ما كانش عندك لالرجي من الحليب ديرهم في الروبو تخدمهم كي جو ياك. 2 حبات بيض تفيضهم تاكلهم خفيف. هذا ما غاديش تنضر ما غاديش تنغبن فيهم. تشرب جو ضرب البانان تاعك وراك داير الروبا شباب بزاف. ما حكيتلكمش كاع على لي كالوري بورتون نعرف نقدر نجبد لي كالوري تا غادي نخدم لكم لو كان نجبد لي كالوري. دوزيام روبا غادي تكون على 12 معناتها غادي تفطر. يا جماعه هذا الريجيم اللي راني نعطي فيه هو ريجيم غادي ما يخليكش تزيد بزاف في الشحم. غادي تزيد يولي عندك كور شباب. قادر انا نعطي لكم 2 تاع لي روبا تزيد بهم البوا زيد بهم البوا بصح هذاك الشيء غادي تزيد غير شحم باسكو انا نعطيك بزاف سكريات سي تزيد. ايوا اش قلنا دوزيام روبا ان تيار شحال عندنا من غرام تاع روز قلنا غادي ياكله 280 غرام معناتها عندك ان تيار روبا 2 اش بلاتي قلنا قلعنا له 100 غرام ياك عندهم نفس القيمه الغذائيه. بقات لنا 280 ديفيزي بار 3 ها تخرج لك 93 غرام دو. تما وليد راك قاضب 280 قسمها على 3 غادي تخرج لك الانتيار تاعك اللي هي 93 دوري بلس شحال قلنا 300 غرام عنده تاع الاخر. تما غادي ياكل نص من الكونتيتي تاع اللي طاحت له كاع في النهار تاع اسكالوب
بريفيرو توجور الاسكالوب باسكو هو اللي فيه كونتيتي تاع بروتين بلوس كوير تكتب هكا زيت الزيتون ولا وليد اوليف زيت الزيتون لي روبا تاعنا هذا الدوزيام روبا غادي نعطيكم شحال فيه ياك عندنا قلنا ان تيير اللي هي 93 غرام تاع روز قلنا في 100 غرام ري شحال فيه 68 ياك اكس مجهول تاعنا اكس ايكال هذه فيها تاع هذه 93 فوا 68 ديفيزي بار 100 شحال غادي تخرج لنا 93 فوا 68 ديفيزي بار 100 63 غرام تخرج لنا 63 غرام دو كربوهيدرات معناتها هنا شحال عندنا 63 غرام كربوهيدرات بالبروتين اسكالوب عندنا في 100 غرام فيه 30 غرام تاع بروتين نزيدوا لها 50 غرام 30 بلس 15 45 غرام دو بروتين ليبيد هنايا قلنا في اون كوير فيها ابوبري 10 غرام دو صح شوف كاين النظام الغذائي الصحي كاين النظام الغذائي الصحي المتوازن الصح راه في متوازن من ناحيه ماذا بروتين كربوهيدرات وليبيد الماء ديروا لي جام والله لا عيط ديروا جام هذيك مربي دوزيام روبا على قيساش على 3 روبا 3 جماعه انا شنو داير راني عاطيه له كيف مع هذا غادي بصح شوف انت غادي تقول بلي رباني انا ناكل الروز في الروبا زاوج نزيد في الروبا ثالث لا دوك نعطيك ليكيفالون تاعه باش تبدله تنجم في بلاصه الروز اش دير 93 غرام دو بان كومبلي انت فريتها ميزان انت فريتها ياك على بالي جماعه كاين اللي ما عندهاش ميزان كيدير يحسب الروز وكاع راني هنا نحسب لكم شحال كاين المغرف راني ديجا داير فيديو بصح نزيد نعاودها لكم 6 طيح لنا الروبا هنا الروبا غادي نعطي لك حاجه سهله خويا وليد ياك كاتريام روبا اش غادي نعطي لك فيه 30 غرام لوز اللي هو اموند بالفرنسي ياك بلوس حبه بانان اللي فيها قلنا ابريكا 100 غرام الا كان فيها اكثر من 100 غرام صافي بليزير راك تزيد في البوا فيها كربوهيدرات هذه شحال فيها في 30 غرام 16 غرام دو بروتين 23 كربوهيدرات انا باش باب هذا تنجم تكون تمشى برا هكا راكده زعما تقدر يلحق عليك تكون برا تمريه مع صحابك ولا مش عارف يقولوا الروبا هي تهود تنتم تشري على اللوز تشري حبه بانان تاكلهم والروبا اللي عليها والرقاد على 9 حنا عندنا ان تيير معناتها باغينا لو تروازيام تيير ان تيير دو ري معناتها ثلاثه تاع التيير هي نيشان نزيدوا له 2 حبات بيض في الليل مانيش نتقلك باسكو على بالي تكون عيان وكلشي لابيتي تنقطع سيرتو واحد جماعه 5 روبا برومي دوزيام تروازيام كاتريام 5 سي بون جماعه وريت لكم مصادر تاع كربوهيدرات اوليو بدير 100 غرام تاع ري الا شفت روحك بديت تكره تنجم دير 300 غرام تاع بطاطا كرهت من بطاطا تنجم دير 100 غرام تاع ري تنجم تبدلها ب 100 غرام تاع شوفان تنجم ثاني تبدلها ب 100 غرام تاع بان كومبلي فاهم هادو عندهم لا فالور تاع الكربوهيدرات اللي فيهم بريسك كيف دروك كي ما تنجمش تاكل هادو هنا باغ تاكل بعد الصاي لابيتي قطعت هنا يدخلوا لي كومبليمون اليمونتير دوك من بعد غادي لا فيديو اللي مور هذه غادي نزيدو نديروها على لي كومبليمون اليمونتير كي دير تختار والانواع تاع لي كومبليمون سي بون الاوقات من الاوقات دونك جماعه هذه هي العبسه اللي بغيت نحكيها لكم ان شاء الله نكون عاونتكم راني طبق بالعيا ما تزعموني نحسب وزيد دروك عييت شويه ايوا هذه هي ان شاء الله تكونوا فهمتوا اللي ما يفهمش ينجم يرسل لي ميساج تنجم ثاني تخلي لي كومونتير هنايا شباب باغ اكزومبل الله يعطيك الصحه باغ اكزومبل انت فور فاهم هاد الشغل اللي شابين ايوا كاش حاجه رسلوا لي ميساج في انستغرام تلقوني ديسبونيبل ان شاء الله ريبوندي لكاع خوتي وبارطاجوا لا فيديو مع خوتكم ابوني سلام عليكم.